يابا، شلونك؟ هلا بيك يابا. يابا، يعني جماعتي كلهم اشتروا موبايلات وانا لحد الان عندي هذا الموبايل وانت تدري بيه مكسر. اي صحيح. يعني حتى الكاميرا مالته واقفه. وهسه انا حاليا بمول المنصور واريد اصور وما اقدر. طبينا محل مال موبايلات واشترى موبايلات جماعتي. زين. وانا حاليا هسه ما عندي فلوس واريد، ها؟ هو الموبايل، شنو الموبايل اللي تريده يجرى لك؟ اريد 12 Pro Max. 12 Pro Max؟ ايه. هو شنو يعني، هذا اخر شيء نزل؟ يعني هو نزل ل 15 بس انا ما اريد اكثر، اريد 12 بس. اي بسيطة، قطع. ايش وقت يعني بالضبط؟ باكر. باكر زين، انا اريد اليوم هسه يعني. اليوم هسه؟ ايه. شايل فلوس؟ ها؟ شايل فلوس انت؟ لا. لا، شلون هسه؟ يعني اريد هسه. جماعتك، اذا شايل واحد من جماعتك اشتري وانا اعطيك. انا شايل. ليش تخابر ابوك؟ مو قلت لك من البدايه انا شايل.